والطلاب الأعزاء وأيها الحضور الكرام، إن هذا المجلس المبارك الذي نحتفل فيه بختم القرآن الكريم يزيد قلوبنا نورا وإيمانا. إننا نقف اليوم أمام موضوع القلوب وترتجف له الضمائر، موضوع تتعلق به حياة الأمة أو موتها، ألا وهو مسؤولية الحكام والعلماء تجاه الأمة الإسلامية. أيها المسلمون، إن الله تعالى لم يخلق الحكام عبثا، ولم يضع السلطان في أيديهم تشريفا، ولم يجعل العلماء زينة للمجالس، بل حمل كل منهم أمانة عظيمة ومسؤولية ثقيلة. قال الله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أيها الإخوة، الحاكم في الإسلام ليس ملكا متجبرا ولا سيدا فوق المساءلة، بل هو عبد مسؤول. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. فأي وعيد أشد من هذا؟ وأي خسارة أعظم من الحرمان من الجنة؟ ومن أعظم واجبات الحكام إقامة العدل، فإن العدل أساس الملك ومحاربة الظلم والفساد ونصرة المظلوم وكف يد الظالم، حماية الدين وحفظ الأخلاق وتوحيد صف الأمة. قال تعالى: وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. أيها الحضور الكرام، أما العلماء فهم قلب الأمة النابض ونورها في ظلمات الفتن. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، ومن واجبات العلماء بيان الحق بوضوح، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ونصح الحكام نصحا صادقا، وتربية الأمة على العقيدة والأخلاق، التحذير من الفتن والانحرافات والإلحاد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الجهاد كلمة حق عند سلطان جائر. يا قادة الأمة من العرب والعجم، أين أصواتكم من صرخات الأرض المقدسة؟ أين مواقفكم من فلسطين الجريحة ومن غزة المذبوحة ومن سائر الأراضي المحتلة؟ لماذا هذا الصمت المخزي؟ لماذا خرست الألسن وشلت الأيدي وجملت القلوب؟ ألا ترون هذه العبادة الجماعية؟ ألا تشاهدون قتل النساء والأطفال؟ ألا تسمعون صراخ الرضع تحت الألقاب؟ قال الله تعالى: وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان. أيها الحكام، هذه البيوت المهدمة وهذه المساجد المدمرة وهذه الأجساد الممزقة وهذه الجثث المحترقة كلها الله ستقف يوم القيامة وتسألكم: لماذا سكتتم؟ لماذا خنتم الأمانة؟ لماذا رضيتم بالظلم؟ أكانت كراسيكم ومناسبكم ومتاع الدنيا الزائل أحب إليكم من دماء المسلمين؟ إلى هذا الحد أمتكم الدنيا، فلم تجرؤوا أن تنفقوا بحرف واحد في وجه السعاية الغاصبين، وفي وجه الجبابرة القتلة، وفي وجه مجرم الإبادة والعدوان. فبأي وجه تلقون الله؟ وبأي عذر تجيبون رسول الله؟ أيها المسلمون، إذا حكم الحكام بلا علماء ضاع الطريق، وإذا تكلم العلماء بلا حكام ضعف التطبيق، ولا تنعم الأمة إلا بتكامل الدارين. أيها الإخوة، نحن أمة عظيمة لكنها جرحت وانهكت، ولن تشفى إلا بالرجوع إلى الله وإلى كتابه وسنة نبيه. فلنرفع أيدينا إلى الله ضارعين: اللهم أصلح حكامنا ووفق علماءنا للصدق والإخلاص. آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.